صباح الخير الاخوان، day 4 من التحدي ديالنا. المهم، هذه واحد الخبر حزين، البارح نسيت trépied ديالي، ال tripod طويل، نسيتو في ديك البلاصة اللي مشينا ليها، ولكن كومونديت واحد جديد غادي يوصلني في المدينة اللي غادي نمشيو ليها ان شاء الله. مستر قال لي غادي يدينا واحد البلاصه فيها الماكلة حلال وكذا، فهمتي، بلاصة فيها غير مسلمين، ونمشي نشوفوا. اي بلاد كاين هاد الجاكيت ديال النمرة الاخوان، مشيتي كتلقى هي حلال، يا ايس ايس، هي حلال. المهم، الناس اللي ما غادي يجيو الشينوا وخايفين ما يلقاش ماكله حلال، راه موجوده. السلام عليكم. 越来越年轻了，其实没没没，什么越年轻了？越来越精神了，老板， مع السلو ولا مع شنو؟ 越来越精神了。越来越年轻了。拿个菜单。我 22，七国那的东西，对。Tomato with 26, tomato with 26. اقل حاجة هي هذه ب 15 كون. هي نودلز. فاهمي؟ أوه. كاين هذه ب 3 كون. هذه بلاصة زوينة الصراحة في المدينة اللي انا فيها، ما كاينش شي بلايصه بحال كاين غير الجامع حدا غير شوية المحلات صافي، وكاينين الاماكن اللي فيهم حلال food ولكن مفرقين. هنا جامعين بزاف هنا، فهمتي، بان بزاف ديال الاماكن حلال وبان لي بزاف ديال ال foreigners. نهار جيت للمدينة هذا هو اكثر عدد ديال ال foreigners شفت. شفت ديك البلاصة اللي مشيت لها البارح ما لقيت فيها حتى foreigner، كنت انا foreigner الوحيد، وداك ال elephant park لقيت فيه foreigner واحد خونا من المانيا، من ميونخ. ها هو الشارع الرئيسي، هذا وقيلا هو اكبر شارع في المدينة. هاد المدينة زوينه، ما كبيراش بزاف وما صغيراش بزاف، تقدر تقول قد جديدة قد جديده. المدينة اللي انا فيها ما فيهاش مترو، ما فيهاش حاجه، ولكن فيها المناظر الخلابه، المناظر الخلابه. المهم، المدينة اللي غادي نمشيو لها غدا كبيرة شويه، قلت انا بعد غدا عاد نوصلوا لها 24 ساعة ديال الطريق، كبيره، ماشي كبيرة شويه، كبيرة بزاف. يا ربي غنلقى شي اوتيل رخيص، حيت خسرت شوية الفلوس في هاد ال5 ايام هادي. داكشي علاش دابا انا غادي باغي نخدم باش نرجع هاد الفلوس. والله الا حفظت هاد المدينة في 4 ايام، حفظت هاد المدينه، ماشي شي مدينة كبيرة بزاف، ساهل تحفظها بالزرب، شيء جميل وصافي. في هذيك البلاصة حلال، عشان مني قلت هذاك خونا انا مسلم، عرف شنو هي مسلم وعرف شنو هي حلال food وعارف كل شيء على الاسلام. بحال دابا ديك المدينة اللي انا فيها ما كيعرفوش شنو هي الديانة ديال الاسلام، واخا كاينين فيها مسلمين. هنايا بان لي كاينين مسلمين بزاف، ملي كاين عندهم ديك البلاصة كبيرة عامرة بالمسلمين. وهذا عاوتاني تا هما المسلمين ديالهم كيلبسوا هاد الطاقيات. اش هاد اللعيبة اللي نوريكم دابا؟ تخيلوا معايا دي بطاطا، واحد البطاطا طويلة، عندهم شي فواكه وشي خضار في شكل. دابا دات قشرات البطاطا، بطاطا طويلة، شفتيها؟ واحد المحل بان لي فيه الحوايج رخاص، ندخلوا نشوفوا. 赶紧抢购，赶紧抢购！ اوكي. 年前最 هادو 后一 30 كيبان لي شي ديال البنات. 降价处理。 شي ديال البنات ولا شي ديال الدراري؟ بحال دابا هادي 150 درهم، جاكيط 140 درهم، هادو 40 كوا. المهم، plan نتشاور معاه ونهبط الاثمنه اقل. انا ما محتاج دابا الحوايج، بغيت ندخل نشوف نوريك. دابا هذا تخيل معايا السروال، هاد السروال ديال الجين هذا ولا هذا، تخيل معايا دابا هذا السروال ديال الجين 70 درهم تقريبا، 50 كون، تقدر تتشاور معاه. vraiment vraiment الاثمنه رخاصين في شينو ديال الحوايج. المهم، هما كاين بزاف ديال السراول ديال الجين، جميع الاشكال والانواع، وهادشي جديد ماشي البعض الجديد. هادو 150، 150 كوا، تقريبا 200 درهم. هادشي ديال راس العام ديال شناو. دابا شناو يلا كيحتفلوا براس العام دابا، ما عندهم واحد السنة ديالهم بواحد، ما عرفتش شحال واصلين دابا، بحال السنة الامازيغيه، السنة الهجرية الميلاديه، وما عندهم السنة ديالهم دابا كيحتفلوا بها. داكشي علاش اصلا الجامعة ديالنا عطاتني واحد العطلة فيها شهر. المهم، هذيك تعتبر واحدة من اكبر العطل السنيه، وداكشي علاش المحطة ديال ال train كانت عامرة وشحال من حاجه. فهمتي، هاد الوقيته هي اكثر وقيته كيسافروا فيها شناوا، كيحتفلوا بهاد السنة ديالهم، السنة الجديدة ديالهم. شوف شو الحطه، شوف شو دابا ديما راه شارفه، شو على حطه ضاربه خضر مع الابيض، حطه ديال الجولف الصراحه. والله الا شناو كيعرفوا يلبسوا الصراحه، مع وقع عندهم الحوايج الخاص، ولكن حتى الالوان وتناسق الالوان وداك الشيء كيكون ناض. واخا الجو جميل، ما كاينش البرد، ولكن شوية شوية مرة مرة كتنقط الشتا. البارح شريت مظله، اليوم نسيت ما جبتهاش، تو دابا بدات كتنقط الشتا، دبرت عليها. انا راجع لقيت السوق هذا ما فيه اللحوم بان لي، فهمتي، يمكن ديال الحلوف، ديال الحلوف، كلشي حلوف حلوف. شو اللي في الحلوف؟ كاين غير الحلوف. بغيت نشوف انا واش كاينين كلاب، حيت بعض المرات كيكونوا حتى كلاب كيتباعوا هنا. ها هما الكليبات، اول اللحم ديال الكلاب، كليبات الساكن. هذه ديال حواله انا معاك. هنا الحوت عاوتاني، هنا القديد، هنا فين كيبيعوا القديد، هذا هو القديد ديالهم. هنا هي الخضره، المطيشه الصغيره، هنايا داك الربيع ديال الدرق، وحنا مع كياكلوا الماشية، داكشي علاش كيجمعوا. باش ما كنعرفش سميت الخضرة مزيان، ما كنتقداش. هذه القرعة الخضراء ياك هذه. المهم، هو الشيفلور هذا واقع سميتو بروكلي، حبيب القلب بروكلي كيعجبني. من نهار جيت هنا الشينوا وليت كناكل بروكلي حيت رخيص هنا. الثومه، الفلا، سكينجبيل، دجاج، البط. هنا قاعد ننظف هاد الجران. هنا في كاران او شي واحد فكرون باغي يخرج، ديك فكرون ديال المشكل. من بعد هادشي يكون كيتصور لكم مزيان حيت ال tripod مشى ليا. اما الفواكه، كنت كنقلب على الفواكه وما عندهم فواكه غريبه. صبروا نلقى شي فاكهة غريبة نصورها لكم. كاين هذه واحد الفاكهة هذيك كيقول لك اخنث فاكهة في العالم، عمرني ذقتها الصراحه. عندهم الفراوله البيضاء، هذيك اللي وليتكم اللي قلت لكم اخنث فاكهة في العالم، هي هذه اللبسه ديالك تكون دايرة بحال هكايا التمرة ديالك. صافي، هادشي اللي بان لي، ما كاينش شي حاجة غريبة اخرى. والعنب، شنو العنب عندهم كبير، شي عنب ضخم. هذه ما عندناش في المدينة ديالنا، هذه ما عرفتش شنو هي. هذه وهذه. ولكن pharmacien، لقيت pharmacien عاوتاني في الطريق ديال pharmacien ديالهم. اغلبية pharmacien كيبيعوا الاعشاب، شتيهم عندهم الاعشاب، كيبيعوا الاعشاب اكثر من الدواء عادي. انت هما الاعشاب ولا هي الدويه. انا بغيت نشري والو، غادي نمشي نخرج بحالاتي. لعيبة ملاحظ انا في الشينوا دابا شنو هو كيربيو الكلاب بزاف vraiment، فهمتي؟ بحال في المدينة ديالهم حتى هذه المدينة كاين بزاف كيربيو كلاب. شفتو قبيلة في ال cinématique صورت لكم مع الكلب مربي بنات وكياكلهم في نفس الوقت، ما فهمتش شي لعب. كيربيو الكلاب، كيربيو مع التربية زوينه، كيبان لك كلب خارج من حداك ولابس حوايج وكذا وكياكلهم في نفس الوقت. ما عرفتش غير كاين واحد النوع ديال الكلاب والواحد اللي كياكلوه، المهم كيربيهم، فهمتي؟ كيطلعوا لهم في راسهم كياكلوهم، فهمت؟ شنو عرفتي فيها التماثيل بزاف vraiment، التماثيل فين مشيتي كتلقاهم. دابا هذا التمثال يوناني، فهمتي؟ حدا واحد l'hôtel، هذا غالبا يكون شي اوتيل. او فين ما دورتي عينك راه هو عاوتاني ليه واحد التمثال اخر ديال السبع، وفين ما مشيتي غتلقى التماثيل فين ما مشيتي. تمشي تحل لي الباب حيت ما عنديش ساروت، خليته عند لو. مزيان نصور لكم ال room، ما صورتش لكم ال room مزيان. المهم هذا ال room كاري فيه انا وداك الشينوي اللي معايا 70 كواي حنا بجوج، so فيها جوج درك كطلع لينا 35 كواي الواحد. كاين شي. المهم هذه ال room، كنعسو هنا، انا كنعس لهيه. هادو حوايجو، هادو حوايجها والميكرو اللعيبات. صافي، فيها clim، فيها هذا كيسخن الماء. وشوفوا ال view الخطير، كلشي على ال view الخطير. Let me show you the view الخطير، view خطير. وهذا ال douche وال toilette هو الدوش. المهم زوينه، 35 كواي تقريبا واحد 50 درهم بخير. المهم غنمشي القهوة دابا، غادي نخدم، غنبقى نخدم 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 وانا مع ولاد الليلة ما غاديش نعس، حيت غدا ان شاء الله عندي ال train مع 4. ال train فيه 24 ساعه، تخيل معايا 24 ساعة غادي نبقى في ال train. so ما غاديش نعس من دابا حتى 4 باش ملي نركب في ال train يجيني النعاس، نعس على الاقل واحد 10 سوايع من ديك 24 ساعة باش ما تجينيش طويل. غادي نبقى فايق نخدم شويه، نخدم شوية الفيديوهات، نرجعوا الفلوس اللي خسرناها في السفريه. السفرية جايين نكونوا شوية مرتاحين ماديا، فهمتيني؟ راه طالب الاخوان. الطبقة السادسه، جبتي كي كتبان، واو وجهي كي كيبان مربع. ما الله يسلمك. OK، شو شو شي نشوفو المنيو. هو المنيو. واو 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 واو. حنا بغينا العواصر، القهاوي. اقل القهوة دايرة 30 كواي. العواصر شي عطاني هاد الماء ما عادش فيه. اش هاد الاثمنه يا ربي؟ اش هاد الاثمنه؟ كيكة يا كيكة رخص من القهوه. واو. هنا هي البيره، ما بغيناش حنا البيره. هذا كوكتيل تا هو بيره. هذا ليا ناخذ شي عصير من هادو، بان ليا بلي ناخذ هاد فويان. 这个一个 يا شو هاد اللعيبة هادي؟ الا بغيتي t'order، الا بغيتي غير تتصل بي، الا بغيتي check out تخلص، الا بغيتي تكنسلي، الا بغيتي الماء، شي كامل كديروا من هنا. والعصير وصل اخيرا، المذاق ديالو واعر، دير شي فاكهة مع شنو، ولكن فيه واحد الحلاوة زوينه، عجبني. وهذا هو ال view كتشوف في الطيارة. زوين. صافي، السلام عليكم، نتمنى الفيديو ديالي ما يكون عجبكم، نتلاقاو غدا.